حبايبي، قبل ما نبدأ الملخص تعالوا نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام، وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. جيت وجبت لكم ملخص الجزء ال 12 من المسلسل الباكستاني ملاذي الوحيد. وقفنا مع بعض الحلقة اللي فاتت عند إلهام لما قالت لدكتور سالار أنا لا هرحم غازي ولا هرحم ابنه، ومش هيهمني لا نفوذهم ولا ثروتهم، وبكرة تشوف اللي هعمله. طب لو عاوزين تعرفوا أنا بقصد أقول إيه تعالوا بينا نشوف الملخص مع بعض، بس يا ريت تكملوا لي الآخر ويلا بينا. وسيهان بيقول لوزير المكان ده جميل قوي لكن محتاج يتجدد لأنه شبه اسطبل الخيول. وبتيجي رانيا وبتقول لسيهان إيه اللي أنت بتقوله ده؟ هو أنت كان في اسطبلات في بيتك؟ وبيقول لها سيهان أنا آسف لو كلامي ضايقك. ورانيا بتقول له أيوة طبعا ضايقني، لأن بيت الضيافة ده كان مصدر دخل بابا وكلنا اتربينا من خيره وما ينفعش تهينه بالطريقة دي. وسيهان بيقول لها لا أنا مش بهينه، أنا بقول الحقيقة، لأنه لو فضل على الوضع ده محدش هيرضى يجي يقضي فيه أجازته أبدا، ولازم نصرف عليه شوية علشان نقدر نجدده. ورانيا بتقول له طب ما انت عارف البير وغطاه. وسيهان بيقول لها خدي كارد لأن نص المكان ده متدمر، ولو ما ترممش بسرعة هيتدمر كله ومستحيل حد يجي يقضي فيه أجازته أبدا. وبيقول له وزير طب احنا إيجار الأوضة عندنا مش بفلوس خالص وظروفنا مش هتسمح لنا نصرف على المكان لأننا بنقضي الشهر بالعافية. وسيهان بيقول له ما أنا قلت لكم اللي أنا شايفه وانتوا حرين بقى في اللي انتوا عايزين تعملوه. ورانيا بتقول له يعني مفيش حل تاني غير ده؟ وسيهان بيقول لها لا أنا ما عنديش. ورانيا بتقول له طب روح مع وزير وحاولوا تصطادوا أي ضيف من الشارع وتجيبوه يقيم هنا. وسيهان بيمشي مع وزير وبتروح إلهام على بيت غازي وبتقول لتشاندا نجيلي على غازي. وتشاندا بتقول لها هو مش هنا. وإلهام بتقول لها انت كذبتي عليا بما فيه الكفاية، وبتفضل تنادي هي على غازي بصوت عالي. وتشاندا بتقول لها صدقيني أنا مش بكذب عليكي، غازي مش هنا. وإلهام بتقول لها تمام وبتسألها إيه اللي حصل مع إليف. وتشاندا بتقول لها ما السيد غازي قالك. وإلهام بتقول لها كلكم كذابين وما تفكريش إن أنا بنت عادية زي إليف، لا اوعي تفكري انكم هتقدروا تسكتوني. وبيجي زكريا وبيقول لإلهام احنا عارفين انك مش عادية وعلشان كده انت موجودة هنا دلوقتي وصوتك عالي. وإلهام بتقول له طب اتعود بقى على الصوت العالي ده لانك هتسمعه كتير قوي من هنا ورايح. وبتقول لهم انتوا كنتوا فاكرين ان إليف ملهاش حد عشان كده دفنتوها وانتوا مطمنين قوي صح؟ بس انا بقى اختها واخد لها حقها التالت ومتالت منكم، وما تفكروش انكم لما تقولوا انها موتت نفسها هتقدروا تداري جريمتكم. وبيقول لها زكريا طب بقول لك ايه هاتي اخرك وروحي اعملي اللي انت عايزاه اعلى مفخلك اركبيه. فإلهام بترفع صابعها في وشه كده وبتقول له من هنا ورايح تتكلم معايا وانت ملتزم باخلاقك وبمكانتك كمان. وتشاندا بتقول لي إلهام انا خدامه هنا وما عنديش الحق ان انا اتدخل في اي حاجه، ولو كنت لسه شايفه انك عايزه تفرغي غضبك عليا اتفضلي انا واقفه قدامك اهو. وإلهام بتسالها امتى غازي هيرجع على البيت. وتشاندا بتقول لها ملوش ميعاد محدد. وزكريا بيقول لها انه مشغول وما نعرفش مكانه حاليا. وإلهام بتقول له اديني عنوان مكتبه. وزكريا بيقول لها المدينه كلها عارفه عنوانه، لو سالتي السواق اللي وصلك هنا هيوديكي عليه، بس اعرفي ان سيدي غازي مش ممكن يقابل اي حد بدون ميعاد سابق. وإلهام بتقول له لا ما هو بكره هيقابل لما يشرف في السجن وانت هتكون معاه ان شاء الله، وبتسيبهم وتمشي. وهنا زكريا بيقول لغازي اخت إليف جت وعرفت ان إليف ما ماتتش بسكتة قلبية زي ما انت قلت لها، وبسبب كذبتك دي هي شكت فيك وعملت ضجة كبيرة جدا هنا وعايزة تقابلك ضروري. وغازي بياخد قلم في نفسه بقى وبيقول لزكريا هي فاكرة ان مقابلة غازي يوسف بالسهولة دي ولا ايه؟ وزكريا بيقول له والله انا قلت لك اللي حصل والباقي عندك انت بقى. وغازي بيقول له انا كنت بعز إليف جدا لان ابني كان بيحبها. وزكريا بيقول له بس إلهام مختلفة تماما عن إليف وممكن تعمل لنا مشاكل كبيرة قوي في اي وقت، تحب اتعامل معاها على انها اخت إليف ولا اتعامل معاها بطريقتي؟ وغازي بيقول له لا بلاش طريقتك انت لاني محيت الشكل ده من الوجود قبل كده وما عنديش استعداد امحيه تاني ابدا، وانا متفق معاك انها فعلا مش إليف لكن هي شبهها بالظبط. وبيطلب منه ما يأذيهاش ابدا ويهددها بس ويخوفها يعني. فبيقول له زكريا طب ولو ما خافتش؟ فبيقول له غازي بتأنيب ضمير انا حاسس ان ربنا بعتها علشان يعذبني بوجودها قدامي. وهنا إلهام بتروح على المطعم بتاع مامتها وبيستقبلها رضا بكل ترحيب وبيقول لها انا حاسس ان إليف هي اللي واقفه قدامي. وإلهام بتساله عن سيهان ورضا بيقول لها مامتك وسيهان كانوا اصدقاء مقربين جدا. وإلهام بتساله هي إليف كانت سبب الصداقه دي؟ ورضا بيقول لها في الحقيقه مش عارف، لكن اللي اعرفه ان السيد غازي لما ضغط على مامتك علشان تبيع له حصتها في المطعم ده هي رفضت ورجالته جم وكسروا المكان كله. ويوميها سيهان ما كانش موجود، لكن لما عرف باللي حصل انقذ المطعم ولولا هو ما كانش زمان المطعم ده موجود لحد دلوقتي.
وإلهام بتقول له يعني الأب كسر المطعم والابن أنقذه، ورضا بيقول لها بالظبط كده. لا وسيهان كمان ما اكتفاش بكده وبس، ده اشترى المطعم كله وكتبه باسم أختك إليف، ومن يومها محدش جه هنا تاني. وبيأكد لها إن سيهان مختلف تماما عن باباه. وإلهام بتقول له ما يمكن سيهان عمل كده علشان يوقع إليف في حبه، ورضا بيقول لها ما أعتقدش، وبيطلب منها إنها تقعد تاكل أو تشرب حاجة. وإلهام بتشكره وبتقول له لما أعاقب الأول اللي قتل أختي هبقى أجي أكل وأشرب، وما تنساش لو افتكرت أي حاجة تانية تتصل بيا على طول. وهنا بيكون سيهان قاعد حزين وبيكون مولع قدامه، وبتيجي رانيا تدفي ايديها في النار وبتقول له انا طلبت كل الحاجات اللي انت كتبتها في القايمه عشان ترميم البيت، والحمد لله الناس بدأوا يجوا على البيت اهو تدريجيا. وبتقول رانيا لسيهان انت سرحان في ايه؟ وبيتخض سيهان وبيقول لها لا ابدا ولا حاجه. ويسألها انت لابسه الاساور دي ليه؟ ورانيا بتقول له دي اساور ماما وكل ما بشتاق لها بلبسها. وهنا إلهام بتكون قاعده وبتشتغل على اللابتوب، وفجأة بتلاقي 3 حراميه ملثمين ومسلحين داخلين عليها البيت، وبيقولوا لها اوعي تتحركي من مكانك او تطلعي اي صوت. وإلهام بتقول لهم مفيش اي حاجه هنا تسرقوها لان البيت مفيهوش غير ذكريات امي واختي وبس. والحرامي بيقول لها احنا هناخد الكمبيوتر ده، ولو جينا المره الجايه وما لقيناش حاجه نسرقها هنخطفك انتي، ولو كنت خايفه على حياتك ارجعي مكان ما جيتي. وبيسيبوها ويمشوا. وإلهام بتفضل متوتره جدا وبتفهم انهم تبع غازي. وهنا غازي بيسأل زكريا إلهام اتعرضت لاي اذى، وزكريا بيقول له لا، لكن الشباب هددوها كتير وعلى ما اعتقد انها هترجع في رحلة الليلة. وغازي بيقول له سيب اورنجزيب هو كمان لانه كده تعاقب بما فيه كفاية على وقوفه قدامنا. وزكريا بيقول له اللي تشوفه وانا هروح بنفسي اوصله للمطار. وهنا بيكون سيهان قاعد بيشتغل في دار الضيافة، ورانيا بتتبسط جدا لما بتشوفه. وبتروح إلهام وبتقابل نفس المفتش الزفت اللي اورنجزيب قابله قبل كده، بتقول انا عايزه اعمل تشريح لجثة اختي. والمفتش بيقول لها عدى 2 على موت اختك، ليه عايزه تنبشي قبرها تاني؟ وإلهام بتقول له لاني مش ممكن اسمح للي قتل ان هو يعيش في سلام ابدا. والمفتش بيقول لها بس اعرفي ان الاجراءات دي هتاخد وقت طويل قوي. وإلهام بتقول له بكل ثقه لا خد وقتك وانا معاك، انا معاك لحد ما تخلص، فاضيه بقى ما وريش حاجه. والمفتش ما بيلاقيش مفر من اقناعها وبيقول لها طب اديلي 2 دقيقتين وهرجع لك تاني، وبيقوم يخرج بره. وهنا بيقول زكريا لغازي حصلت مشكله، وغازي بيقول له اوعى يكون ابني حصل له حاجه. وزكريا بيقول له لا الموضوع مش كده خالص، بس مفتش الشرطه اتصل بيا وبيقول ان إلهام عنده وعايزه تفتح قبر اختها، عايزه تشرح الجثه. وغازي بيقول له طب خليه يديها الفون عشان اكلمها. والمفتش بيدي الفون لإلهام وبيقول لها خدي كلمي. وإلهام بتاخده منه وبتقول مين معايا؟ وبيقول لها انا غازي يوسف. وإلهام بتتفاجئ وبتقول له خير ان شاء الله. وغازي بيقول لها ممكن تيجي تقابليني في بيتي دلوقتي عشان انا عاوز اقولك على الحقيقه اللي لازم تعرفيها. وإلهام بتقول له ابقى قولي الحقيقه بتاعتك دي في المحكمه قدام الكل. وغازي بيقول لها تمام مفيش مشكله، بس اعرفي انك لما تسمعي الحقيقه دي في المحكمه هتلعني نفسك وهتحسي بالذنب لانك ما جيتيش وسمعتيني بنفسك. وبيقفل معاها. وإلهام بتفكر شويه وبتقوم تمشي عشان تروح لغازي. وهنا غازي بيقول لزكريا هاتولي إلهام على البيت بكل احترام وتقدير، وبتمنى ان الشاب اللي اسمه اورنجزيب ده ما يزعجناش تاني. وزكريا بيقول لا ما تقلقش انا ركبته في الطياره بنفسي. وهنا بيستقبل سيهان ووزير بعض المسافرين اللي محتاجين بيت ضيافه، واول ما بيشوفوا المسافرين البيت بيقولوا لسيهان ووزير هو ده البيت اللي فضلت تشكرونا فيه كتير وفضلت تقولوا انه مريح وجميل؟ ده احنا قلنا انه على الاقل هيكون فيه واي فاي وخدمه غرف، لكن واضح جدا انه ما فيهوش اي حاجه خالص، وحتى الابواب قديمه. ووزير بيقول لهم انتوا ما شفتوهوش من جوه، اتفضلوا ادخلوا وانا متاكد انكم هترتاحوا فيه. وبيقولوا الوزير لا شكرا ده شكله بيت مسكون. وبتخرج رانيا من جوه وبتقول للشباب انتوا واقفين جنب الاتوبيس ليه؟ اتفضلوا جوه. والشباب بيقولوا لرانيا لا احنا اهون علينا نخيم في الجبل ولا اننا نسكن في البيت ده. ولسه هيمشوا سيهان بيقول لهم استنوا بس، انتوا بيوتكم مش ناقصها اي كماليات وفيها كل حاجة لحد شبكة الواي فاي كمان، ليه عايزين تلاقوا كل ده هنا كمان؟ انتوا اصلا جايين هنا عشان تفصلوا دماغكم وتحسوا بالسلام النفسي، وانا معاكم ان المبنى ده قديم لكن هيمنحكم الراحة اللي انتوا محتاجينها، وان شاء الله هتبنوا مع بعض ذكريات جميلة قوي فيه. وبيقترح عليهم انهم يقفلوا موبايلاتهم ويدوا لنفسهم فرصة ويسمعوا كلامه. فكلهم بيقولوا له انت معاك حق وبيسمعوا كلامه. وهنا بتوصل إلهام عند غازي وبيسألها غازي تشربي ايه؟ وإلهام بتقول انا مش جاية الضيف، انا جاية اعرف الحقيقة اللي طلبتني عشانها. وغازي بيقول لها والله انا مش عارف ليه لما بشوفك بحس ان بنتي إليف قاعدة قدامي. وبيقول لها كانت دايما بتناديني ببابا. وإلهام بتقول له انت لو جبتني عشان تسمعني الكلمتين دول فانا ما عنديش وقت اضيعه، نبقى نتقابل في المحكمة بقى. وبتقوم عشان تمشي
لكن غازي بيقف قدامها وبيقول لها من فضلك اقعدي. وإلهام بتبص لغازي وبتقول له لو فاكر ان محدش يعرف اني هنا تبقى غلطان، انا مراسلة متخصصة في عالم الجرائم في تركيا، وفريقي بيتتبعني، وخدمة تحديد المواقع العالمية شغالة في تليفوني، وهم عارفين القضية اللي انا شغالة عليها دلوقتي، ولو ما مشيتش من هنا خلال ربع ساعة أنا نفسي ما اعرفش إيه اللي ممكن يعملوه بعد كده. ودلوقتي بقى قولي وجودي اللي خطر ولا ماشي من هنا؟ وغازي بيقلق جدا وبيقول لها أنت فهمتيني غلط يا بنتي. وإلهام بتقول له أنا مش بنتك. وغازي بيقول لزكريا هات لي إلهام الملف اللي فيه الرسالتين اللي كتبتهم إليف قبل ما تموت. وبتفتح إلهام الملف وبتقرا الرسائل وبتقول لغازي أنا ممكن أحتفظ بيهم معايا. وغازي بيقول لها مفيش مشكلة. وإلهام بتسأله أنت ليه كذبت عليا؟ وغازي بيقول لها لأني ظنيت إن الحقيقة هتؤلمك. وبتقول له إلهام سواء عرفت الحقيقة أو لا الألم مش هيخف. وبتقول له أنا عايزة أقابل سيهان. وغازي بيقول لها معرفش مكانه وبيسألها أنت ليه بتشكي فيا؟ وإلهام بتقول له أيوة شكيت فيك لأني واثقة إن أختي مش ممكن تموت نفسها أبدا، ويا إما حد قتلها يا إما حد أجبرها إنها تعمل كده، وده بقى اللي أنا هكتشفه. والمرة الجاية ابقى ابعت لي قطع طريق محترف يخوفني مش حتة بلطجي لسه بيتدرب. وبتقوم عشان تمشي. وبعدين بتقف إلهام مع تشاندا وهي خارجة وبتقول لها أنت متأكدة إنك ما تعرفيش مكان سيهان؟ وتشاندا بتقول لها أيوة، وعموما أنا معايا رقمك ولو عرفت أي جديد هكلمك على طول. وهنا بيكونوا الشباب اللي في بيت الضيافة قاعدين مبسوطين قوي وبيقترحوا على رانيا إنها تاخد قرض وتجدد المبنى. ورانيا بتفكر في كلامهم وبيشوف أصغر سيهان وهو داخل البيت فبيصوره وبيبعت فويس لزكريا وبيقول له فيه أنا عرفت مكان سيهان. وهنا بتوري إلهام الرسالتين بتوع أختها للمحامي وبتقول له لو طلع ده فعلا خطها هيبقى إيه موقفنا في القضية؟ والمحامي بيقول لها هيبقى موقفنا ضعيف جدا والمحكمة هترفض تشريح الجثة وهنخسر القضية كلها. وإلهام بتقول له حتى لو ده حصل أنا برضو مش هستسلم وهثبت إن أختي ما موتتش نفسها. وهنا زكريا بيقول لغازي أنا مش عاوزك تقلق على سيهان لأن أصغر بلغني هو موجود فين وبيشتغل إيه وبيوري له صورته. وغازي بيقول له أنا مش عارف إيه اللي هو عامله في نفسه ده. وزكريا بيقول له ما تزعلش فترة وهتعدي إن شاء الله. وبيعرفوا إنه موجود في دار الضيافة في موري وبيشتغل خدام هناك. وغازي بيتصدم وتشاندا بتسمعهم بالصدفة وهي نازلة على السلم وبيقول زكريا لغازي اديني الإذن وأنا أروح أجيب سيهان بنفسي لحد هنا حتى لو اضطريت إن أنا أنزل تحت رجله عشان أخليه يوافق. وغازي بيقول له ده ابني وأنا عارفه عمره ما هيوافق يرجع غير لو هو اللي عاوز يعمل ده بنفسه. وبيأكد عليه إن محدش يعرف مكان سيهان ولا وظيفته حتى غيرهم هما الاتنين بس. وبيقول له قابل صاحبة بيت الضيافة واشتريه منها من غير ما سيهان يعرف بأي حاجة. وزكريا بيقول له حاضر. وغازي بيقول له ولا أقول لك خلاص ما تشتريهوش لأن سيهان لو عرف مش هيعجبه الأمر خالص لأنه وارث عزة النفس مني وعموما دي معركته وسيبه هو يخوضها بنفسه. وزكريا بيقول له تمام اللي تشوفه. وهنا بيشكر المسافرين وزير وسيهان على الإقامة وبيقول لهم وزير والله نورتونا وما تنسوش المرة الجاية تبقوا تجيبوا أصحابكم معاكم. وهنا بيقول غازي لتشاندا وهي بتقدم له القهوة الحمد لله احنا عرفنا مكان سيهان وطمنا. وبتقول له تشاندا الحمد لله وبتسأله هو فين طب هيرجع على البيت امتى؟ وغازي بيقول لها لا هو مش هيرجع دلوقتي وأيا كان المكان اللي هو فيه فهو آمن بالنسبة له. فبتقول له تشاندا انت هتعرف إلهام بمكانه وتخليها تقابله صح؟ وغازي بيقول لها لا لأنها ما تهمنيش أصلا ومقابلته لها من أول مرة كانت من باب المجاملة مش أكتر. وبتروح تشاندا الإلهام وبتعتذر لها لأنها ما اتكلمتش معاها بصراحة من البداية وبتقول لها اعذريني لأني ما اعرفش حاجة أصلا عشان وقتها سيهان كان على جهاز التنفس الصناعي في المستشفى وأنا كنت معاه وجالي خبر موت إليف وبعدها اكتشفنا ان القلب اللي تم وضعه لسيهان كان هو قلب إليف ولحد دلوقتي انا مش قادرة استوعب موت إليف اصلا. وبعد موتها حالة سيهان ساءت جدا وما نعرفش ايه اللي حصل بين سيهان وباباه علشان سيهان يسيب البيت ويمشي. وبعدها امر السيد غازي رجالته انهم يدوروا عليه وامبارح بس عرفت انهم لقوه في دار ضيافة في موري. وإلهام بتقول لها موري بس موري فيها ديار ضيافة كتير قوي هلاقيه ازاي بقى؟ وتشاندا بتقول لها معرفش هي دي كل المعلومات اللي عندي. وإلهام بتشكرها وبتقول لها انا ليه عندك طلب ولو وصلتي لسيهان قولي له انا مشتاقه له قوي وقولي له يرجع على البيت في اسرع وقت عشان نفسي اشوفه. وإلهام بتقول لها حاضر. وإلهام بتروح على موري وبتدخل على دار الضيافة دي وبتوري صورة سيهان لمسؤول الدار وبتسأله عليه والمسؤول بيقول لها انه مش موجود عندهم. وبتمشي إلهام في الشارع وبتوري الشخص ده صورة سيهان وبتسأله عليه فبيقول لها انا ما شفتوش قبل كده لكن بيكون واضح ان الشخص ده بيكذب وانه عارف سيهان كويس قوي. وإلهام بتفضل تسأل على سيهان في كل مكان وبالصدفة بيعدي سيهان من قدام إلهام لكن ما بتشوفهوش
وبيتجمع الشخص اللي إلهام سألته على سيهان مع أصغر، وبيوريله إلهام وهي ماشية في الشارع، وبيجيب الشخص وأصغر قرار إلهام، وبيتصل على زكريا وبيقول أنا استفسرت عن إلهام وعرفت إنها حجزت أسبوع في الفندق اللي نازلة فيه وجاية هنا عشان تدور على سيهان، ودورت في حوالي 4 فنادق من وقت وصولها، لكن ما تقلقش خالص، ده في فنادق كتيرة هنا، هتدور فين ولا فين، بكرة تزهق وتمشي. وزكريا بيقوله تمام، بس خلي عينك مفتوحة طول الوقت واديلي أصغر. وبيقول له أصغر اتفضل اتكلم أنا سامعك. وزكريا بيقول له مش لازم إلهام توصل لبيت الضيافة اللي سيهان موجود فيه أبدا مهما كلف الأمر، مفهوم؟ وأصغر بيقول له ما تقلقش، وعموما أنا هديلك تقرير عن كل اللي بيحصل من هنا أول بأول. وبيقفل معاه وبيعرف زكريا غازي إن إلهام راحت على موري وبتدور على سيهان هناك، وغازي بيتضايق جدا وبيقول له ازاي عرفت انه موجود هناك. وزكريا بيقول له ما اعرفش، لكن الموضوع ده اصلا ما يعرفوش غير عدد قليل مننا، وعموما ما تقلقش انا هكتشف الامر. وهنا بيكون سيهان قاعد حزين كالعاده، ورانيا بتبص عليه من بعيد وبتقول لنفسها الشخص ده ليه عايش حياته في يأس كده مع انه اتمنى حياه جديده. وبتروح رانيا تقعد جنب سيهان وبتقول له انت حزين قوي كده ليه؟ كان المفروض تحمد ربنا لانه منحك فرصه تانية للحياه. وسيهان بيقول لها وعينيه مليانه دموع للاسف الفرصة التانية دي كلفتني تمن غالي قوي، والحزن بقى جزء من حياتي. ورانيا بتقوله ما تيأس لاني متأكدة ان الحياة هتفاجئك في يوم من الايام وهتنسيك حتى اكبر احزانك. وتاني يوم الشخص ده بيروح على بيت رانيا ووزير وبيفضل يزعق وبيقول لهم انا عاوز فلوسي. ورانيا بتقول له بيت الضيافة بدأ يشتغل، ادينا شوية وقت وان شاء الله هنسدد لك فلوسك. وبيقول لها الشخص انا بقالي شهور بسمع القصة الحزينة دي، بس انا بقى دلوقتي عايز وقت محدد. ورانيا بتقول انا مش هقدر احدد لك وقت، وبتترجاه يصبر عليهم شوية كمان. والشخص بيقول لها انا مش صابر اكتر من كده، وقدامك خيار من الاتنين، يا اما تبيعي لي بيت الضيافة يا اما تبيعي لي نفسك. وسيهان بيتغاظ منه جدا وبيروح يمسك فيه وبيقول انت ما عندكش دم، ازاي تتكلم مع بنت بالطريقة دي؟ والشخص بيقول له انت مين اصلا وازاي تتجرأ وتمد ايدك عليا؟ وسيهان بيضربه في صدره وبيقول له انت حظك اني مش فايق لك دلوقت، والا كان زمانك مش قادر تقف على رجلك تاني. وبالنسبة لفلوسك احنا قدمنا على قرض وهتاخد فلوسك، بس نصيحة مني ليك ما تورينيش وشك هنا تاني ابدا. والشخص بيخاف وبيمشي. ووزير بيفرح قوي وبيقول لاخته يا رب سيهان يفضل معانا للابد. وبيمشي سيهان في الشارع وهو حزين. وهنا في شندة بتتصل على إلهام وبتسألها روحتي على موري؟ وإلهام بتقول لها أيوة رحت. وتشندة بتقول لها قابلتي سيهان؟ وإلهام بتقول لها لا لسه، لكن هلاقيه إن شاء الله. وبتقول لها تشندة طب ما تنسيش بقى تقولي له إني اشتقت له قوي ونفسي أشوفه. وإلهام بتقول لها إن شاء الله مش هنسى. وبتقفل معاها وبيشوف زكريا دموع في عيون تشندة وبيروح لها وبيسألها في حاجة حصلت معاكي؟ وتشندة بتقول له لا. وهنا سيهان بيكون بيكسر حطب ورانيا بتروح له وبتسأله انت مين بالظبط؟ وبيقول لها سيهان طب ما انت عارفاني. ورانيا بتقول له انت بتحاول تكون زينا، لكن طريقة كلامك واسلوبك بيبينوا انك ابن راجل غني وصاحب نفوذ. وسيهان بيقول لها وهو لو كان كده كان زماني هنا دلوقتي. ورانيا بتقول له ما ده اللي انا مستغرباله، يا ترى ايه اللي حصل لك في حياتك عشان توصل لهنا؟ وسيهان بيقول لها انت اكيد عندك سوء تفاهم لاني انا اصلا مش خافي اي حاجة عنك. وبيسيبها ويمشي. وبتظهر إلهام وهي بتتمشى وبيكون رجالة غازي وراها، وبتقعد إلهام على السلم ده وبيكون سيهان قاعد قدامها، لكن الاتنين ما بيشوفوش بعض يا محاسن الصدف. وهنا بيكون إلهام واقفة عند محل فاكهة وبيعدي حرامي من جنبها وبيسرق شنطتها، ووزير بيكون واقف جنبها وبيشتري فاكهة برضه وبيجري ورا الحرامي لحد ما بيمسكه وبياخد منه الشنطة وبيرجعها لإلهام. وإلهام بتشكره وبتعرض عليه فلوس، ووزير بيقول لها أنا ما باخدش فلوس مقابل مساعدتي، وبيسألها أنت قاعدة فين؟ وإلهام بتقول له في الفندق اللي وراك ده. ووزير بيقول لها ده غالي جدا جدا، احنا عندنا دار ضيافة صغيرة وأسعارنا حلوة قوي. وإلهام بتقول في سرها يمكن يكون سيهان قاعد في دار الضيافة دي، لا مش معقول، ده وزير بيقول إنها دار ضيافة صغيرة. وبيسأل وزير إلهام ها قلتي إيه؟ وإلهام بتقول له بس أنا دفعت حجز أسبوع في الفندق، يعني لو قعدت أكتر من كده بوعدك إن أنا هنقل عندك. ووزير بيقول لها تمام اتفقنا، وبيعرفها العنوان وبيسيبها ويمشي. وهنا بيقول وزير لسيهان انا قابلت بنت جميله قوي النهارده وكان معاها فلوس كتير قوي، وفي واحد حرامي سرق شنطتها وانا بقى خاطرت بحياتي ورجعتها لها تاني، وهي عرضت عليا مكافاه 10,000 روبيه. ورانيا بتقول له انت بتتكلم جد؟ هم فين؟ اديهم لي. ووزير بيقول لها انت مجنونه ولا ايه؟ انا مستحيل اخد تمن مساعدتي لحد ابدا. وسيهان بيقول له انت غلطان لانكم محتاجين للفلوس دي. ووزير بيقول له انا اتفقت معاها انها لو ما خلصتش شغلها خلال الاسبوع اللي هي حجزته في الفندق هتيجي تقعد عندنا هنا مقابل مساعدتي، وهي وافقت.
وبتقول له رانيا انت بتحلم، يعني واحدة غنية زي دي إيه اللي هيجيبها تقعد عندنا؟ وبيقول لها وزير انا متأكد انها هتيجي. وتاني يوم الصبح من بدري وزير بالصدفة بيقابل إلهام تاني وهي بتجري، وبيقف معاها وبيسألها شغلك خلص ولا لسه؟ وإلهام بتقول له لسه ما لقيتش الشخص اللي بدور عليه. ووزير بيقول لها معاكي صورة له؟ وإلهام لسه هتوري له الصورة. وزير بيلاقي أخته بترن عليه وبيقول لإلهام معلش بقى ايه بتعالي على بيت الضيافة، وبيوريها لي هناك لأني لو اتأخرت على أختي الكبيرة أكتر من كده هتبهدلني. وبيمشي على طول. وهنا إلهام بتروح على بيت الضيافة بتاع وزير، وبيكون الراجل بتاع غازي وراها، وبيقول لنفسه لما بيشوف إلهام داخلة البيت ده يا نهار أبيض ده أنا مش هتكسر وبس. وبتنادي إلهام على وزير، وبيطلع لها وزير وبيرحب بيها، وبتقول له إلهام أنا وفيت بوعدي أهو. وبينادي وزير على أخته وبيعرفها على إلهام، وإلهام بتمدح في شجاعة وزير وبراءته لأخته، وبتقول لهم بيت الضيافة بتاعكم حلو قوي، وبتطلب منهم ياخدوا شنطتها على أوضتها على ما تلف لفة في المكان. وسيهام بيكون بيكسر حطب في الحديقة، وبيبص وبيلاقي إلهام قدامه، وطبعا بيفكرها إليف، وبيعتقد إن هو بيتوهم وبيقرب منها. وبتتفاجئ إلهام لما بتشوفه، ولما سيهام بيلاقيها بتبص عليه بيتأكد إنه مش بيتوهم، وبيجري عليها بسرعة وبيلمسها على أساس إنها إليف. وبس كده لحد هنا وبيخلص الجزء ده من مسلسلنا. ولو عاوزين تعرفوا اللي هيحصل بعد كده استنوني في ملخص الجزء الجديد، وإن شاء الله مش هتأخر عليكم. ويا ريت كل إخواتي يواظبوا على الصلاة في مواعيدها. ولو عجبكم الفيديو يا ريت ما تبخلوش علينا باللايك، ولو أول مرة بتتفرجوا علينا فيا ريت تعملوا لنا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مننا كل جديد بنقدمه. وإن شاء الله اللي جاي هيعجبكم أكتر وأكتر.